تعمل عملية ضرب للتلاتة في خمسة يكون الناتج كام؟ 15. يبقى إذا الحل الصحيح أو ل30% من ال50 يساوي 15. هنا معايا 70% من 90 بتساوي كام؟ بنفس الفكرة الصفر ده يتحذف مع الصفر هذا، وبعد كده أنت بتبتدي إن أنت تعمل عملية ضرب للسبعة في تسعة بيكون الناتج 63. طيب تعالى لما نشوف مع بعض 10% من 75 بتساوي كام؟ طب الفكرة هنا مش موجود العدد ده، الأحاده هنا خمسة مش صفر زي ده، يعني إذا مش هينفع. أمال نتصرف فيها إزاي؟ عادي جدا. كل الحكاية إن أنت هنا هتقسم ده على العشرة، يعني تضع فاصل عشري هنا، يبقى هيكون الناتج هنا 7.5 يعني 7.5، 7.5 أجزاء من 10. وضعنا ايه الفاصل العشري هنا. طب واحد هيقول لي ده كانت عشان كام؟ 10، يعني هنا الواحد مضروب في العدد ده هيبتدي ان انت هنا فاصل عشري هيبقى 7.5. طب نفترض لو كان معانا الفكرة هنا 20 وليست 10، هتتصرف فيها ازاي؟ عادي جدا، هتبقى معاك 2 اهي، تضربها في كام؟ الاتنين اللي هنا دي تضربها في، احنا اتفقنا اللي هنا الصفر ده هيبتدي نقسم على 10، يعني نضع فاصل عشر هنا، يعني في 4.2. يبقى بتساوي كام لو جيت ان انت تحسبها؟ 2 في 2 4، والفاصل العشري هنا واتنين في 4 ب8، يعني اذا الناتج هيكون 8.4 يعني اذا 20% من 42 يساوي 8.4. طب بنفس الفكرة هنا لو كان معايا 40% من 51 نتصرف فيها ازاي؟ اتفقنا هنا دي كام؟ 4. الأربعة دي هتبتدي تضربها في كام؟ هنا موضوع هنا الصفر اللي هو يعني العشرات، فبالتالي هتقسم هنا على 10، يعني معناها نضع فاصل عشري هنا، فهيكون هنا 5.1. يبقى الناتج هيكون معايا كام؟ 4 في 1 4، وهنا الفاصل العشري هنا 4 في 5 ب20، يعني الناتج هيكون 20.4. ده هنا انت تعلم ان العشرة هنا في المئة، ادي 10% من العدد ده، يبقى بنفس الفكرة كنا هنعمل ايه؟ بنضع فاصل عشر هنا، صح؟ يبقى دي 4 و8. جميل. طيب ال5% يعني نصف، هنوجد نصف العدد ده. نصف العدد ده يعني نصف الأربعة 2، ونصف التمانية 4، والفاصل عشر موجود. طب ما تيجي نعمل لهم عملية ايه؟ جمع. نجمع كده 8 و4 12، 2 ونضع الفاصل العشري ومعانا الواحد، 1 و4 5، 5 و2 هيكون الناتج معايا هنا 7. يعني أفهم من كده إن ال15% من ال48 بيكون الناتج بتاعها كام؟ 7.2. في حالة طرح النسبة المئوية من أي عدد، أو في حالة جمع النسبة المئوية، هنبتدي نشوف إزاي نعرف الفكرة والطريقة إزاي نحلها. 110 ناقص 40% بتساوي كام؟ الناتج بتاعنا هيكون 66. طب إزاي أنت حافظها؟ لا مش حافظها، أنا هقول لك الفكرة بتاعتها. كل الحكاية ان ال40% انت هتكملها ل100، هتكملها ل100، ناقص لها كام ده عشان تبقى 100؟ ناقص لها 60، فبتكتب ال60 هنا اهي 60. تمام. و60 دي مفروض ان هي ايه في المية من، يعني اوف 110 اللي هي العدد الموجود هنا انا نزلته هنا. دي بتساوي كام؟ الفكرة والطريقة ان انت بتحذف طاير الصفر ده مع الصفر ده، وبتعمل ايه بقى؟ خلي بالك الستة دي شايفها بتاع اوف دي معناها، او من بالعربي معناها ضرب على طول، في الرياضيات بتحولها لضرب. يعني انت هتضرب مين في مين؟ الستة دي تضربها في 11 ب66. 70 ناقص 30%، ال30% قلنا ان احنا هنكملها لايه؟ هنكملها لل100، يعني ناقص لها كام عشان توصل لل100؟ ناقص لها 70، يبقى هتبقى 70% اهي. انا كملت دي لل100. طيب من ايه؟ من ال70 اللي هي اللي موجودة معايا دي. طب هبتدي اعمل ايه؟ هختصر كده على طول، الصفر ده يطير مع الصفر ده، واصبح معاك احنا متفقين ان احنا هنعمل ايه؟ هنعمل عملية ضرب. 7 في 7، 7 في 7 بكام هنا؟ ب9 وايه؟ ب49. يعني اذا ال70 ناقص ال30% تطلع 49. معانا 120 ناقص 60%. ايه الفكرة؟ بنكمل ال60% دي ال100%، يبقى ناقص لها كام؟ يبقى 40، يبقى هتبقى 40% اهي، من اللي هي اوف 100 وايه؟ 120.
نكمل الطريقة بتاعتنا. كل الحكاية هنبتدي بقى عملية ايه؟ الاختصار. صفر من هنا، ما هنا معناها اوف، دي معناها ايه؟ ضرب. طيب الصفر ده هيطير مع الصفر ده في الاول، وهنضرب ايه بقى؟ هنضرب الاربعة دي، هنبتدي ان احنا نضربها في مين؟ في ال 12، العدد اللي موجود ده هنا. ضرب 4 في 12 على طول بيساوي كام؟ 8 وايه؟ و40. في عملية الجمع هنضيف لها 100 مرة واحدة، هنضيف عليها 100 مرة واحدة. يعني العدد هنا عندك انت كام؟ عندك نفترض 50 زائد 30%، فانت هتضيف ايه؟ 100. هتضيف 100 لمين؟ لل 30 اللي هنا. معاك 100 زائد ال 30، يعني الناتج هيكون 100 وكام؟ 130. 130 طبعا في المية من ايه؟ من الخمسين اللي متواجدة معاك دي. وتبدأ العملية زي ما هي بقى، اختصارات. ازاي؟ الصفر ده طبعا هيطير مع الصفر ده، وهتعمل عملية ايه؟ ضرب لمين؟ لل 13. العدد ده هتضربه في كام؟ في 5. فانت هتضرب ال 13 في 5 على طول، معروف بخمسة وايه؟ ب 65. اذا ال 50 زائد ال 30%، هتلاقي الناتج بتاعك هيكون كام؟ 65. طيب معاك 40 زائد 20%. ال 40 زائد 20% متفقين ان احنا هنعمل ايه؟ هنضيف 100 على ال 20 مع ال 20 دي اللي موجوده، يبقى الناتج بتاعنا هيكون كام؟ 120. 120 ايه؟ في المية. طب ال 120% دي هناخدها من ايه؟ اوف من 40. ال 40 اللي موجوده معانا في المساله، يعني كان 50 تحط ال 50، 60 تحط 60 زي ما هو. يعني الرقم النسبه المئويه هتضيف هو بس تضيف عليه 100. يعني دي 20 تبقى 120، 30 تبقى 130، وهكذا. وبعد كده تعمل ايه بقى؟ نفس الفكره اللي قلنا عليها. هنبدا عمليه الاختصارات بتاعتنا. الصفر ده هيطير مع الصفر ده، واصبح معانا هنا كلمه اوف دي معناها ايه؟ عمليه ضرب على طول. يبقى انت هتضرب مين في مين؟ هتضرب الاربعه دي اهي في كام؟ في ال 12، العدد اللي موجود هنا. 4 في 12 على طول معروف ان هو بيساوي كام؟ 8 وايه؟ 48. يبقى اذا 40 زائد 20% بتساوي 8 وايه؟ و40. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين مع حل المسائل اللفظية في النسبة المئوية. هنقدر نحل أي مسألة لفظية هتكون معانا في النسبة المئوية باستخدام قانونين. القانون الأول عبارة عن الجزء على الكل بيساوي النسبة على 100. طيب هنشوف ازاي مثال تطبيق عملي ازاي نحل مسألة على هذا القانون معا. المثال بيقول لنا هنا، المثال الأول اللي معايا ده بيقول إيه؟ لأن هناخد طبعا في مثالين وبعد كده هناخد القانون الثاني. المثال الأول بيقول لي هنا سبيكة وزنها 800 جرام و2% منها ذهب، فما وزن الذهب؟ هنا عندنا بقى القانون بتاعنا أهو موجود، الجزء على الكل. لازم إن أنا أحدد الأول في البداية مين الجزء ومين الكل. السبيكة وزنها 800 جرام، ال 800 جرام دول يطلعوا ايه؟ يطلعوا طبعا ايه؟ كل. طيب وعندي هنا 2%، طبعا دي مين؟ النسبة اهي، النسبة دي موجودة اهي متواجدة. فما وزن الذهب؟ اللي هو عايز مين؟ عايز الذهب ده يعتبر وزن ايه؟ جزء وليس كل. يبقى هنا الذهب ده هيعتبر كجزء. نبتدي ان احنا نشتغل ونطبق القانون. كان نكتبه الجزء هنا، الجزء على الكل بيساوي النسبة على 100. طب أنا عندي هنا الجزء، اتفقنا إن الجزء هو الذهب. طبعا هنا لا نعلمه، فنبتدي إن احنا نرمز له بالرمز هنا X. وبالتالي الكل عندي هنا اللي هو 800 أهو، دي بيساوي النسبة بتاعتي كام؟ 2 على كام؟ على 100. طيب من هنا أقدر أجيب X اللي هي تعتبر مين؟ وزن الذهب، اللي هي قيمتها أو رمزها هنا X، بتساوي، هنضرب الاتنين في 800 اهي، 2 في 800 على 100. طبعا معاك هنا اختصارات، صفرين هنا بالسلامة مع الصفرين، أصبح معاك 2 في 8 يطلع 16 ايه؟ 16 جرام. هذا وزن مين؟ الذهب اللي موجود في هذه السبيكة. نشوف المثال التاني. المثال رقم 2 بيقول لي إن سيارة قيمتها 700 ألف جنيه بيعت بربح مقداره 3%، بكم بيعت السيارة؟ طيب احنا هنا القانون بتاعنا عبارة عن، هنا كنا بنقول إن الجزء على الكل
بيساوي النسبة على ايه؟ 100. طيب السيارة قيمتها، القيمة دي تعتبر هنا 700,000 دي تعتبر جزء ولا كل؟ لا طبعا كل. بيعت بربح مقداره 3%، دي النسبة اللي هنا. فبكم بيعت السيارة؟ يبقى هو عايز مين؟ هو عايز هنا، عايز الجزء ده. فبالتالي الجزء ده نقدر ان احنا ايه نحسبه ازاي؟ هنكتب هنا الجزء اللي هو نرمز له بالرمز اكس، انا لا اعلمه، والكل هنا اللي هو 700,000 بتساوي النسبة موجودة معايا 3/100. فبالتالي هجيب مين بقى هنا؟ هنا اكس دي تعتبر ايه الاول؟ الربح، لازم اجيب الربح في البداية. فهنا هقول له الربح بيساوي، هنا هنضرب الثلاثة هنضربها في 700,000 على 100، ومن هنا هبدأ عملية اختصار صفرين مع صفرين، دي بيساوي 3 أصفار أهم، و3 في 7 ب21 جنيه. ده هيكون 21,000 جنيه. ده مين بقى؟ ده الربح. طب هنا ثمن البيع، يبقى ثمن بيع السيارة بيساوي المبلغ الأصلي بتاعها اللي هو كان كام؟ 700,000. هنعمل معاه إيه؟ هنجمعه مع أهو 700,000. هنجمع معاه مين؟ هنجمع معاه 21,000، يبقى هنا زائد 21,000، ونشوف الناتج ثمن البيع هيكون معانا هنا في حالة جمع 3 أصفار، هنا بينزلهم، وهنا 1 وهنا 2، 7 جنيه. يعني المبلغ ده عبارة عن كام؟ عبارة عن 721,000 إيه؟ جنيه. نشوف القانون التاني اللي كان بيقول لي بقى ايه؟ التغيير على العدد الاصلي يساوي النسبة على 100. يعني موضوع النسبة على 100 دي بتكون ثابتة في القانونين. هنا كان في القانون الاول كان الجزء على الكل، هنا التغيير على العدد الاصلي، لان التغيير طبعا بيبقى جزء من العدد ايه، يعني جزء اقل من العدد الاصلي طبعا. طيب نشوف مسألة على الكلام ده ونبتدي ان احنا نتعامل معاها. المسألة بتقول لي اذا زاد انتاج مصنع لانتاج العصير بواقع 4%، وكانت هذه الزيادة تمثل 200 علبة، فما إنتاج المصنع للعام الحالي؟ هنا احنا عايزين نركز على المسألة ان احنا لا نعلم إنتاج المصنع العام الماضي كان كام، عشان نقدر نعرف الزيادة اللي بيقول عليها 4%، وكانت هذه الزيادة بتمثل 200 علبة. عايز يعرف إنتاج المصنع العام الحالي، يعني المفروض ان احنا نجيب العام الماضي ونجيب في الآخر العام الايه الحالي. طيب فبالتالي ان احنا لابد نكتب القانون بتاعي اللي كان بيقول لي ايه هنا القانون كان بيقول التغيير على العدد الأصلي هنا بيساوي النسبة على ايه؟ على 100. طيب هنا التغيير عندي كام؟ عندي 200. هو قال لك 200 اهو تمثل الزيادة دي، ده تغيير. العدد الأصلي هنا أنا أعرفه إن كان بتاع السنة اللي فاتت، معرفوش، إكس مجهول بالنسبة لي، بيساوي النسبة عندك 4 على كام؟ على 100. يعني إذا إكس اللي أنا هجيبها دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن إنتاج المصنع العام الماضي. إنتاج المصنع العام الإيه؟ الماضي، اللي أنا رمز لها بالرمز إيه؟ إكس. دي بتساوي هنضرب 200 في 100 على 4. طيب هنا اختصارات طبعا، على 4 دي فيها 1، وهنا على 4 يكون هنا 50، يبقى إذا 3 أصفار بينزلهم، وهنا 5 يبقى هنا 5000 إيه؟ علبة. إنتاج المصنع السنة الماضية يبقى 5000 علبة. علبة إيه؟ عصير. طيب هو عايز بقى إيه؟ إنتاج المصنع في العام الحالي. يبقى إنتاج المصنع في العام الحالي ده بيساوي، هو كان بينتج السنة اللي فاتت 5000 أهم، 5000 أهم، زائد الزيادة كانت كام؟ 200 زائد 200. فبعمل عملية إيه؟ تجميع. هنا نجمع، هنا 0 0 2 5،
علبة. يبقى إذن العصير هيكون 5200 علبة هذا العام. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.